السلام عليكم اخواني اخواتي، لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال، تكونوا ان شاء الله بصحه جيده. كالعاده دائما معكم كلثوم. اليوم ان شاء الله فغادي نشارك اولا غادي نحضر معكم واحد الكيك اللي كيجي بجوج ديال الطبقات، يعني كيك بجوج ديال الطبقات. كيجي لذيذ وزوين في نفس الوقت. يعني هذا الكيك هذا انا بدون كريمه سائله وبدون كريمه ديال الشانتي، فكنتمنى الاعجاب ديالكم. دابا ان شاء الله ندوز للطريقه والمقادير. هنا عندي 2 كيسان ديال الدقيق، وعندي نص كاس ديال الزيت، نص كاس ديال السكر، وكاس لاروب ديال الحليب، وعندي هنا 2 خمارات 16 غرام، عندي 2 معالق كبار بودره الكاكاو، 2 بيضات، كيس ديال الفاني، وعندي واحد 2 معالق ديال الكركاع مهرمش. عندنا في الاناء غادي نديرو البيض، وغادي نديرو داك الملحه، شويه الملحه، وغادي نضيفو عليه واحد الكيس ديال الفاني، سكر الفاني. هنايا غادي نضيفو السكر، يعني شويه بشويه حنا تنخلطو. بالنسبه للتخلاط ماشي مشكل انه ديروا الضراب، فتقدروا ديروا يعني ديروا هذا غير هذا الضراب اليدوي. هنا غادي نضيفو الزيت شويه بشويه، غادي نضيفو هنايا الحليب، هنا غادي نغربلو الكاس الاولاني ديال الدقيق، واخا انا رفيت مغربلاهم. غادي نضيف لهم 2 معالق كبار بودره الكاكاو، صافي. من بعد هنا كنخلط هاد المكونات كلها مع بعضياتها. هنا غادي نضيف نص كاس، يعني الكاس الثاني ما نضيفوش كله دفع، يعني هكا في دفعه واحده، فنضيفوه في الاول غير النص. غادي نضيف هنايا الخميره، وهنا غادي نضيف مازال واحد 4 كاس فقط، يعني ما غاديش نضيف ما غاديش نكمل الكاس الثاني، فغادي يبقى فيه واحد 4 كاس، لانه هنا بالنسبه للدقيق فكتبقى على حسب النوعيه ديال الدقيق، وفي نفس الوقت على حسب السوائل. هنا كما كتشوفوا بقات لي 4 كاس. انا هنا راني كنت ضفت الكركاع وغير تقطعت لي ديك اللقطه صافي. من بعد هنا كنديروا في المول، هذا المول هذا فيه المهم القطر ديالو 24 سنتيم صافي. من بعد كندخلوا الفران وهو سخون. من بعد ما طابت كانت على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا. انا غادي نديرها في واحد الاطار هذا اللي غادي نزير عليها شويه. من بعد انا كناخذوا كاسرونه كنديروا فيه نسطرو ديال الحليب، غنضيف هنا 2 ديال الاكياس ديال الفلون داك الصغير. انا هنا ضفت الفلون ديال البنان، وانا غنضيف نص معلقه ديال النشا، وغادي نضيف تقريبا كما كتشوفوا معلقه، وقول تقريبا معلقه كبيره ديال السكر. هنا راه ضفت نص في نص، يعني بحال معلقه كبيره. وهنا كناخذوا في واحد الخلاط كنديروا 2 علب ديال البسكوي. انا هنا ضفت البسكوي ديال صابلي ديال الكوك صافي. من بعد هنايا كنخلطوا ديك الكاسرونه حتى كتغلينا داك الحليب. من بعد كنضيفوا فوق داك صابلي في الخلاط، وهنا غادي نضيف ليه علبه ديال ياغورت، يعني هكا حلو. انا داكشي علاش انا كنت ناقصه السكر، لانه كاين البسكوي راه حلو صافي. من بعد هنا كنخلط هذا مزيان، الخليط هذا كنخلطو مزيان حتى كيتطحن، ومن بعد كنخويه فوق الحلوه وكنخليها تبرد مزيان. ومن بعد ما كتبرد كنخليها ندخلها الثلاجه. هنا في كاسرونه كندير كاس ديال الماء، يعني كاس ديال العنبه الماء، ودرت فيه الفلون نفس الفلون نيت ديال البنان.
صافي. وكنخليه غادي هكا حتى غيطبخ. هنا من بعد كناخذ البسكويت ديال صابلي ديال اوريو وكنستفو بديك الطريقه. المهم يعني هذا كتزين اخر. صافي من بعد هنا ما غتغلي لي ديك الكاسرونه غادي نخويه هنا وكنخوي شويه بشويه، يعني انا خليته غير برد واحد شويه ما درتوش هكا ديريكت مباشره. صافي هنا من بعد ما غادي نخويه غادي نخليه هنا حتى غيبرد مزيان. هنا من بعد ما برد كما كتشوفوا جا على هذا الشكل هذا. وهنا كانت ديال الحلوه ديالنا كما كتبان لكم، يعني الشكل ديالها هنا درت هنا بالنسبه انا درت الكيك يعني هكا بالشوكولات، فقلت انا حتى الفوق تا خصو يكون يعني العكس ديال هكا يكون ثاني بحالو هكا المهم بسكوي يكون ديال الشوكولات. المهم نقطع لكم واحد الطرف هنا باش تشوفوه. وكانت الحلوه ديالنا على هذا الشكل هذا كما كتشوفوها، فكنتمنى الاعجاب ديالكم. كتجي لذيذه يعني صراحه مع داك المذاق ديال الفلون ديال البنان مع الشوكولات كتجي صراحه المذاق ديالها غزال. فكنتمنى الاعجاب ديالكم. هنا كنبغي نشكر جميع المتابعين ديال القناه اللي من المغرب وخارج المغرب. المهم كالعاده دائما كنتمنى التوفيق للجميع، كنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.